Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم هاد زيتي وراكم في فيديو جديد. الا كنتو اول مره تشوفوا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بك في القناه ديال احمد زيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما جديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو لا كونفيونس ديالكم. لي كومونتير زوينين اللي توصلوني منكم تخليوني ديما موتيفي وتنبحث ونقلب وندير لكم حوايج اللي غادي يقدروا يفيدوكم او نيفو د لابرونتيساج ديال لونغ فرونسيز. اليوم ان شاء الله واحد الدرس اللي مهم بزاف. واخا تكون عمرك ما قريتي لا لونغ فرونسيز غير واحد تبع معايا واحد الشويه غادي تقدر تستافد ان شاء الله باذن الله وغادي تتعلم انك تجاوب على لي كيسيون اللي تطرحوا عليك وتقدر تتعلم انك تطرح اسئله بسيطه بطبيعه الحال. حاولوا غير تركزوا معايا يعطيكم السر الماكسيموم بوسيبل. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم لي زونفون لونتوراج ديالكم في لي ريزو سوسيو في لي جروب واتساب اي لي جروب فيسبوك ان شاء الله باش كلشي يستافد. ركزوا معايا يعطيكم السر. دابا نورمالمون في اللغه الفرنسيه ولا في جميع اللغات كاين واحد الانواع ديال واحد الاسئله. باغ اكزومبل تيتسموا دي كيسيون. لي كيسيون هو سؤال، لي كيسيون هو الاسئله. كاينين انواع ديال الاسئله، كاينين من بين هذيك الانواع كاينين واحد الانواع واحد النوع ديال الاسئله سميتو لي كيسيون فيرمي. لي كيسيون فيرمي شنو هما الاسئله المغلوقه. هاد الاسئله المغلوقه في الجواب ديالها ما تخليلكش لو شوا، ما تخليلكش اختيار انك تجاوب، تخليك يا اما غادي تجاوب يا اما بوي يا اما بنو. فهمتوا؟ يا اما غادي تجاوب بوي يا اما بنو. هاد الاسئله غادي تتعلموا كيفاش ديروا طرحوهم وغادي تتعلموا كيفاش ديروا تجاوبوا عليهم تو سامبلومون في هاد لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله باذن الله. وما غاديش يبقى عندكم اشكاليه فيهم. حاولوا غير تكونسونطراو معايا، جبدوا الدفتر جبدوا ستيلو ولا جبدوا شي اجنده وجبدوا ستيلو وقيدوا معايا كاع لي زانفورماسيون اللي غادي نشوفوهم اليوم ان شاء الله حيت غادي يقدروا يفيدوكم باذن الله. الوغ ركزوا معايا. غادي ناخذ شي جمله كيف ما بغات تكون. مثلا غادي ناخذ شي جمله كيف ما بغات تكون. مثلا نقدر نقول لك جو في مثلا au cinéma. Je vais au cinéma. Je vais au cinéma. أنا ذاهب إلى السينما. Je vais au cinéma. أنا ذاهب إلى السينما. جملة عادية ياك سهلة ماشي شي حاجة صعيبة. Je vais au cinéma. Je vais au marché. Je vais au parc. Je vais à la maison. Je vais à l'école. Alors هنا خدمنا لو فيرب aller. أنا ذاهب الى السينما. ركز معايا هاد الجمله دابا بغيت انا نردها سؤال. بغيت نرد سؤال ماشي شي حاجه اللي صعيبه. عقل جو تتولي يا اما تو يا اما فو. حنا نخدموا غير بتو. جو شنو تتولي تو. ها هي شوف شوف ها جو شنو تولي تو. ها هي في هذا لو فيرب الي تنقول لك جو في تو فا. الوغ في شنو غادي يولي فا au cinéma. غنحطوه au cinéma. تنزيدو علامة استفهام تنقول لك tu vas au cinéma. أنت ذاهب إلى السينما. هانتو جو ولات tu ياك. في شنو ولات فا. au cinéma بقات au cinéma. قلت لك tu vas au cinéma. أنت ذاهب إلى السينما. يعني بسيطة جدا. هذه الطريقة الأولى. غادي نشوفوا الطريقه الثانيه شنو تيقول لك اخويا السوجي تجيبو ورا لو فيرب. السوجي فين تيجي ورا لو فيرب اللي هو فا. الوغ غادي نشدو لو فيرب غادي يولي هو الاول والاخر غادي يولي هو الثاني. ها هي باش ندير واحد الشريطه الوسط تنحط هكا ونحط او سينما. الوغ غادي نقول لك فاتي او سينما. انت ذاهب الى السينما. نفس المعنى فاتي او سينما. انت ذاهب الى السينما يعني بسيطه. الاولى شنو كتبنا؟ في الاولى كتبنا tu vas au cinéma. في الاخر شنو كتبنا فاتي او سينما يعني شي حاجه اللي هي بسيطه. حاولوا غير تركزوا راه السر وكلشي غادي يجيكم ساهل. دابا ان شاء الله شنو غادي نشوفوا ثالث طريقه ديال السؤال. شنو تنخدموا واحد الاداه سميتها اسكو يعني هل. غادي نقول لك اسكو وشنو غادي نشد نفس هذه الجمله هذه. غادي نقول لك اسكو tu vas au cinéma. Est-ce que tu vas au cinéma? هل أنت ذاهب إلى السينما؟ Alors est-ce que شنو هي هل tout simplement. Est-ce que tu vas au cinéma? هل أنت ذاهب إلى السينما؟ يعني tu vas au cinéma? Vas-tu au cinéma? Est-ce que tu vas au cinéma? هادو ce sont des questions fermées. يعني الجواب ديالهم يا اما بوي يا اما بنو. خصك غير تركز الله يرضي عليك وغادي يجيك كلشي ساهل. حاولوا تقيدوا هادو باش نكمل لكم ان شاء الله لي ريبونس ديالهم كيفاش تجاوب على هاد الاسئله. فاش تطرح لك شي كيسيون فيرمي اللي كان بحال هكا الاول
ولا الا كان بحال الثاني ولا كان بحال الثالث كيفاش غادي دير تجاوب عليه. وبزاف ديال الاسئله تيكونوا غير بحال هكا، يا بحال الاول يا اما بالثاني يا اما بالثالث، ما تيكونوش فيهم ادوات اخرين. الا كان غير بحال هكا انا نوريك كيفاش دير تجاوب عليه تو سامبلومون ان شاء الله باذن الله. حاولوا توقفوا لا فيديو وقيدوا ونكملوا ان شاء الله الدرس ديالنا. غادي نكملوا ان شاء الله الدرس ديالنا. ركزوا معايا دابا كيفاش ندير نجاوب. شوفوا معايا غادي نوريكم بزاف ديال لي شوا باش تختاروا اللي بغيتو. مثلا تطرح عليه هذا السؤال قال لك tu vas au cinéma بغيت نقول له نعم انا ذاهب الى السينما، غادي نقول له وي انتبه. tu شنو تتولي جو جو va شنو تتولي في وي je vais au cinéma فوالا. هنا بغيتي تاكد قال لك tu vas au cinéma قلت له وي je vais au cinéma. نفرضوا بغيتي تقول له نو غادي تقول له non je ne vais pas au cinéma. لاحظتوا شنو دخلت هنا؟ دخلت نو با. شوفوا نو فين دخلت ورا سوجي، شفتوها ورا سوجي. وبا فين دخلت ورا لو فيرب. تنتمنى الفكره تكون باتكم. الوغ نقدر نقول وي جو في او سينما ولا نقدر نقول نو je ne vais pas au cinéma. Oui, je vais au cinéma. Non, je ne vais pas au cinéma. Oui, je vais au cinéma. Non, je ne vais pas au cinéma. Tout simplement, ما كاينش شي حاجه اللي صعيبه. ودخلنا تماك نو جات ورا السوجي با ورا لو فيرب باش نفيت. انا لن اذهب الى السينما ولا لا انا لست ذاهبا الى السينما. تو سامبلوم ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه، يكفي انك تركز وكل شيء غادي يجيك ان شاء الله سهل باذن الله. حاولوا غير تركزوا، الله يعطيكم السر. وكل شيء هادشي راه ساهل، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. يكفي انك تركز وتفرج في لي فيديو اللي تندير، و جو سوي سور اي سيرتان انك غادي تتعلم وغادي تولي كابابل انك تكومونيكي تو سامبلومون. ماشي بالضروره تكون واعر وتتعرف بزاف ديال الحوايج، يكفي انك تعرف الطريقه وهذاك التقوليبه اللي خصك تعرف اللي ما تيعلموهالناش نورمالمون في المدارس. انا تحاول نبارطاجيو معكم باش كلشي ان شاء الله يستافد. الحاجه الوحيده اللي تطلب منكم هي تبارطاجيو باش لاشين تطلع عند بزاف ديال الناس، باش بزاف ديال الناس يستافدوا ان شاء الله ونديو العوده ديال الخير. كان معكم مزيتي الامل، نلقى بكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.